عاوتاني شنو عطاه ان ديلي دو بايمون دان موا داكوغ. اذا لا فاكتور كيفاش غادي تكون في هذه الحاله؟ كتكون بحال هكذا: مونطون بروت دو مارشانديز 45000. عندنا لا TVA à 20% sur les marchandises. TVA à 20% sur les marchandises غادي تكون شحال؟ 9000، حيتاش 45000 مضروبه في 20% هي 9000 زائد لي فrais de transport ولا TVA على لي فrais de transport. اذا لي فrais de transport هو 1000 درهم، ولا TVA اللي كانت عليهم 14% هي 140. هنا عندنا 1140 اللي هما لي فrais de transport TTC. اذا المجموع اللي خص يخلصوا لو كليون عالمي لونتربريز صافيرا غادي خصو يخلص 55140 TTC. فيها كلشي، فيها لو مونطون بروت دو مارشانديز، وفيها لا تيفيا ب 20% على لي مارشانديز، وفيها 1000 درهم لي فخي دو ترونسبور، وفيها لا تيفيا على لو ترونسبور ب 140. دونك كيفاش غادي يكون لونجسترومون ديال هاد لا فاكتور هادي في لا كونتابيليتي دو لونتربريز صافيرا؟ بالنسبه لا كونتابيليتي دو لونتربريز صافيرا شنو غادي يدير دابا؟ هو هنا كاينه لوبيراسيون دو كوا دو فونت. هنا غادي يدير لونجسترومون دو فونت دو مارشانديز. l'entreprise صافيرا غادي دير l'enregistrement ديال هاد لا فونت دو مارشانديز. وهاد لا فونت هادي كيفاش دارت ا كريدي، حيتاش هنا قلنا فاكتور نيميرو 55 payable dans un mois. اذا شنو غادي نديرو؟ غنديرو لو كونت كليون او ديبي بلو نت ا بيي تي تي سي 55140 صافي. هو لو سول كونت اللي غادي يكون في لو كريدي. دابا في الديبي غادي يجيو عندنا بليزيور كونت ا ديبي je m'excuse. قلت le compte client c'est le seul compte débité. غادي نشوفوا دابا les comptes crédités. غادي يكون bien sûr un compte de vente اللي هو vente de marchandises par le montant brut اللي هو 45000. اذا كما كتعرفوا نتوما ديروا لونجسترومون غادي يجي لو كونت دو TVA فاكتوري، حيتاش ديما كنقول لكم هذا لو كونت كيمشي مع لو كونت دو فونت. وهنا شنو درت فيه؟ 9000 درهم اللي هي لا TVA على لي مارشانديز 9000 درهم. شنو غادي نديرو من بعد؟ على هاد لي كونط اللي كنا سجلناهم نهار درنا لو ترونسبور سور فونت ب 1000 درهم، ودرنا لا تيفيا ريكوبيرابل سور شارج ب 140، وخلصناهم من جيبنا من لاكاس ب 1140. وقلنا دابا شنو؟ قلنا غادي نسترجعوهم من عند لو كليون. هاد المصاريف هادو 1000 درهم و 140 خصنا نسترجعوهم من عند لو كليون، ولا غادي نوليو كنتسالوهم لو كليون في هاد لو نيتا بي. اذا هاد 1000 درهم وهاد 140 درهم خصهم يجيو دابا في لو كريدي، حيتاش علاش غادي نوليو كنتسالوهم لو كليون؟ لو كليون كامل كنتسالو شحال؟ 55140. وهادشي اللي درنا في لا فاكتور 55140 هي شنو؟ هي هاد المصاريف كاملين، هي هاد لو توتال تاع لي فخي كاملين. عندنا مونطون بروت، عندنا تيفيا، عندنا فخي دو ترونسبور، تيفيا سور ترونسبور. اذا شنو غادي خص يكون مازال في لو كريدي باش يكون عندنا ان ايكيليبر جورنال؟ خص تكون هاد 1000 وخص تكون 140. كيفاش؟ غادي نجيبو هاد لي كونط اللي كنا درنا في الديبي هنا، دابا غادي نديروهم في هاد لوبيراسيون، نديروهم في الكريدي. غادي يجيو بحال هكذا او كريدي. اذا علاش؟ بروميير شوز pour équilibrer l'article du journal باش يكون عندنا ان équilibre au journal. دوزيام شوز حيتاش علاش قلنا لو كليون عليه اون كريونس ديال 55140 اللي فيها 4 ديال الحوايج هما هادو. تروازيام شوز باش اننا نلغيو هاد لو كونت دو ترونسبور سور فونت وهاد لا تيفيا ريكوبيرابل سور شارج، حيتاش هادو قلنا انغوجيستري دو فاسون بروفيزوار، كنا سجلناهم بواحد الطريقه مؤقته. هاد لا شارج هادي ماشي اون شارج ديفينيتيف على لونتربريز، ولكن غادي تسترجعها. قلنا غادي تسترجعها، اذا خصنا نلغيو هاد لا شارج هادي. حنا لغيناها ولغينا حتى ديك لا تيفيا اللي ما بقاتش حنا اللي خصنا نخلصوها، وانما غادي خص يخلصها لو كليون. دونك هنا فين كاينه شويه ديال الصعوبه غير في هاد في لو ترونسبور ديبورسي. بحال هكذا كتكون ليكريتور نتاعو فاش كيكون ترونسبور ديبورسي، كتكون TVA فاكتوري او كريدي، وكيكون لو كونت ترونسبور سور فونت او كريدي، وكيكون لو كونت ايتا TVA ريكوبيرابل سور شارج او كريدي. كيكونوا هادو كاملين او كريدي في لو كا دو ترونسبور ديبورسي. غادي نكملو، غادي نمشيو نشوفو لا كونتابيليتي دو كليون عالمي.
اذا الا شفتو عاد دابا هادشي كامل درنا في لا كونتابيليتي دو لونتربريز سافير، هي اللي سجلات واحد لا شارج بروفيزوار في لو 12 جونفيي، ومن بعد دارت لا فاكتور ديالها لو كليون تاعها. بالنسبه لو كليون هو ما عندوش هاد لو ديتاي كامل، حيتاش لو كليون هو شنو غادي يدير في هاد لا بروميير اوبيراسيون هادي اللي فيها لا فاكتور نتاع لا سي تي. واش لو كليون كاين هنا؟ ما كاينش هنا، هو لو كليون هو غير كيتسنى السلعه ديالو صافي. كاين غيدير شي اونجسترومون في هاد لا دات نتاع لو 12 ما غيدير اوكان اونجسترومون، هو غيدير لونجسترومون تاعو في لا دات دو لا فاكتور باش شرا من عند لونتربريز صافي في لو 14 جونفي. ها هي لا فاكتور حطيتها هنا حدايا باش تبقى تبان لينا. شنو غادي نديرو بالنسبه لونتربريز عالمي؟ قلنا هو شرا، اذا غادي يكون ان كونت داشا دو مارشانديز او ديبي، وغادي يكون معاه لو كونت دو ترونسبور سور اشا، حيتاش بالنسبه ليه هو لو ترونسبور il s'agit d'une charge بالنسبه لو كونت لو كليون عالمي. لو ترونسبور ب 1000 درهم راه سي اون شارج بور لو كليون عالمي. ومن بعد غادي يكون لو كونت ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج. اذا هنا لو كونت ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج est débité par un montant de 9140. ديالاش هاد 9140؟ هاد 9140 هي لا سوم نتاع لي تي في. الى لاحظتوا هنا في الليبولي راني درت كيفاش حسبنا 9140، هي 9000 اللي هي لا تي في على لي مارشانديز زائد 140 درهم اللي هي لا تي في سور لو ترونسبور. اذا هنا في هاد لو كان تاع لو ترونسبور ديبورسي بالنسبه لو كليون حنا قلنا ماشي غير في لو ترونسبور ديبورسي، حتى في لو ترونسبور فورفيتير في جوج الحالات كنديرو ديما دون لا كونتابيليتي دو لاشتور كنديرو شنو اشا لو كونت داشا، وكنديرو ترونسبور سور اشا. وهنا في لو كونت ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج في الحاله ديالنا هذه اللي هو لو ترونسبور ديبورسي كيكون عندنا جوج نتاع لي تي في، كتكون عندنا لا تي في سور مارشانديز ولا تي في سور ترونسبور، وكنجمعوهم بجوج في هذا لو كونت ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج. وهنا كيكون او كريدي لو كونت دو ريغلومون. هنا في هذه الحاله هذه ا كريدي، دونك غنديرو لو كونت فورنيسور. تري بيان. عندنا اون ابليكاسيون اللي فيها بليزيور اوبيراسيون، ولكن انا دابا خديت غير غادي نخدم في كل باج غادي نخدم على كل اوبيراسيون بوحدها. Donc هنا عندي la première opération. Alors les opérations suivantes ont été réalisées par l'entreprise Atlas au cours de janvier 2019. Première opération le 2 janvier 2019. Elle reçoit, yani l'entreprise Atlas reçoit la facture numéro 2 relative à une marchandise de 160 000 dirhams, rabais 5%, escompte 2%, TVA 20%, port forfaitaire hors taxe 1500 dirhams. Paiement 3000 dirhams en espèces, le reste à crédit. نشوفوا la présentation de la facture. La présentation de la facture غتكون بحال هكذا. دونك هنايا بالنسبه للونتربريز اطلس هي il reçoit la facture numéro 2، يعني هي في هذه الحاله هذه لونتربريز اطلس واش سي لو كليون ولا سي لو فورنيسور؟ هي est un client. L'entreprise Atlas fait de l'opération est un client. علاش؟ حيتاش هي توصلت بلا فاكتور، ماشي هي اللي دارت لا فاكتور، ولكن توصلت بها من عند شكون؟ من عند لو فورنيسور بيان سور. اذا هنا لونتربريز اطلس 100% راه شرات دي مارشانديز. هي il reçoit la facture numéro 2 relative à une marchandise. اذا l'entreprise Atlas دارت une opération d'achat de marchandises بشحال؟ ب 160,000 درهم. وكاين اون ريدكسيون كوميرسيال اللي هو لو غابي ب 5%. اذا غنديرو 5% مضروبه في 160,000 غتعطينا 8,000، وغادي نقصوها 160,000 ناقص 8,000 غتعطينا 152,000. دوزيام ريدكسيون اللي هو ليسكونت دو ريغلومون ريدكسيون فينونسيير بجوج في المية. 152,000 درهم مضروبه بجوج في المية غتعطينا 3040. غادي نقصوها من 152,000 غتبقى لنا 148,960 درهم اللي هو لو نيت فينونسي. دابا عاد غندوزو لي ماجوراسيون.
وغادي نبداو بلي فخي دو ترونسبور. ديما لا تيفيا غتبقى هي التاليه، حيتاش لا تيفيا كنطبقوها على كلشي حتى للتالي. اذا غنبداو بلي فخي دو ترونسبور. عندنا فخي دو ترونسبور هي 1500 1500 درهم. سي ان ترونسبور فورفيتير. يعني فاش كيكون لو ترونسبور فورفيتير يعني شنو؟ يعني le transport est assuré par qui? Par le fournisseur, par les propres moyens du fournisseur. وكيفاكتوريها لو كليون، كيقول لي انا راني وصلت لك السلعه وغادي تخلصني في 1500 درهم غير على لو ترونسبور اللي درت لك. 1500 درهم في دو ترونسبور. اذا في هذه الحاله لي فخي دو ترونسبور كيكونوا soumis à la TVA au taux de 20%. يعني بحال لو طو دو TVA تاع لي مارشانديز. في هذه الحاله هذه عندنا لو طو دو TVA ابليكي او مارشانديز هو 20%. اذا حتى على لو ترونسبور يكون لو ميم طو 20%. عليها في هذه الحاله هذه كنجمعوا كلشي، كنجمعوا لي فخي دو ترونسبور 1500 غنجمعوها مع هاد لو نيت فينونسي، غادي يخرج لنا واحد لو مونطون اللي هو لو نيت ابيي ولكن اور تاكس 150460. جمعت فيها لي فخي دو ترونسبور مع هاد لو نيت فينونسي سميتو نيت ابيي اور تاكس، يعني قبل ما نطبقوا عليه لا تيفيا. هنا اذا فاش غنديروا تيفيا ا 20% نطبقوها على هاد لو بري هذا اللي هو 150460، يعني كنديروا لا تيفيا هنا عليهم بجوج، على هاد لو نيت فينونسيي ب 20% وعلى لي فخي دو ترونسبور 1500 درهم حتى هما مضروبين في 20%. المجموع ديال لا تيفيا عليهم كاملين هي 30092. نجمعوها مع لو نيت ابيي اور تاكس تعطينا لو نيت ابيي تي تي سي 180552. المطلوب منا هنا شنو هو؟ لونجسترومون دون لا كونتابيليتي دو لونتربريز اطلس. غتكون ليكريتور بحال هكذا. واخا هنا قلنا بور لونتربريز اطلس هي غتكون ان كليون نتاع واحد لو فورنيسور. اذا هي بالنسبه لونتربريز اطلس راه دارت اون اوبيراسيون داشا دو مارشانديز. غادي يكون بيان سور اشا دو مارشانديز او ديبي. شنو غادي يكون معاه عاوتاني بالنسبه لو ترونسبور؟ كيفاش غيدير لونجسترومون تاعو في لو كا داشا؟ اذا كنقولوا لي زاشا وكنقولوا كاين ان ترونسبور اللي هو اون شارج على لي زاشا. اذا غيكون ترونسبور سور اشا. وغتكون لو كونت دو تيفيا توجور كيكون لو كونت دو تيفيا كيكون في نفس الجهه اللي كيكون فيها لو كونت داشا. ايتا تيفيا ريكوبيرابل سور شارج. وكنحطوا كل حاجه